سمعنا وشفنا قصص كتيرة عن السحر وعن تحضير الجن والشياطين، لكن الغريب في قصة النهاردة هو القرين. عمركم سمعتوا عن تحضير القرين؟ قصة النهاردة هنخوض فيها في عوالم غريبة ومزيج بين الحقيقة والخيال. موعدنا النهاردة مع قصة هتكون في قمة الرعب. أهلا بكم في أولى حلقاتنا من برنامج ما وراء الطبيعة. أنا محمد حسن، والحلقة دي هنتكلم عن القرين.